أنا أقول لإخواني نحط قاعدة حتى نميز بين قضية الراقي الشرعي والذي يقرأ بكتاب الله وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا غبار عليه، وإن شاء الله أنه مأجور ويذهب إليه إذا احتاج إليه، مع أني أقول أن الأحوج والأولى والأفضل والأخير أن تذهب أنت يقرأ الوالد على ولده، وأن يقرأ الولد على أمه وأبيه، لأن هؤلاء أكثر اضطرارا. الله يقول جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يقرأ لأن المضطر هو المريض، المضطر أبو الولد أو أم الولد حاجتها واضطرارها أكثر من حاجة هذا القارئ. الأولى أن يقرأ الإنسان على نفسه ويعلم نفسه الرقية الشرعية، وعلى الرقاة أنهم إذا قرأوا على الناس أن يعلمونهم كيف ترقي نفسك. جميل، هذا واحد. نعم. الأمر الآخر، كيف أميز بين قضية من يقرأ بالرقية الشرعية وبين من يخرج للناس بظاهر الصلاح والاستقامة والولاية والكرامة، يخرج بظاهر أنه ولي من الأولياء، أو عنده اسم الله الأعظم، أو أنه ينتسب إلى آل فلان، أو أنه من أهل الخطوة، أو أنه من أهل العلم اللدني. نقول أول ما تجد الشخص هذا يسألك عن اسمك واسم أمك ففر منه فرارك من الأسد. الله، لما يسألك عن اسمك واسم أمك، لأنه لا يسألك عن اسمك واسم أمك إلا لأنه يتعامل مع الشياطين. أيوة. الذي يريد أن يعالجك ما دخله باسمك واسم أمك. النبي صلى الله عليه وسلم رقى ورقي صلى الله عليه وسلم، وما سأل عن اسم الشخص ولا عن اسم أمه. نعم. لكنه إذا سأل عن اسمه واسم أمه فهو يسأل عن طريق الشياطين. واحد. اثنين، إذا رأيت الرجل يقرأ بكلام غير مفهوم فلا تذهب إليه، أو أنه يقرأ شيئا من القرآن ثم يخفي صوته بكلام غير معلوم فنحذر منه. إذا رأيت الشخص يعطي أوراقا بها بعض الطلاسم والرموز والدوائر والحروف المقطعة والمربعات والأشكال والمثلثات فإن هذا من السحرة الأشرار. وإذا رأيت رجلا إذا ذهبت إليه أعطاك خيطا من صوف أو من حبل أو من حرير أو من جلد عقد عليه بعقد، أمرك أن تضعها في مكان أو تلفها على يدك يلبسه، اعلم أن هذا من السحرة الأشرار، لأن الله يقول جل وعلا في محكم التنزيل في كتابه القرآن: من شر النفاثات في العقد، فهو يعقد وينفث بريقه النجس مستغيثا بالشيطان كافرا بالرحمن. إذا أعطاك شيئا تتعلقه، حجاب من جلد، من حديد، من ورق، من قرطاس، من باغة، أمرك أن تتعلقه في عنقك أو في عضدك أو في يدك أو تربطه في حقوك، نعم. أو تضعه تحت فراشك أو تعلقه في البيت، أو أعطاك أشياء بها مسامير وبها خرق معقدة، أو أمرك أن تتعلق خرزة أو قطعة عظم، أو أمرك أن تذبح حيوانا معينا في وقت معين وبطريقة معينة، أو أمرك أن تأخذ جزءا من هذا الحيوان الذي تذبحه وتتعلق به، أو أمرك أن تذبح ذبيحة وأمرك بجلب الدم ولطخه على بدنك أو كتب به بعض الكتابات، فإن هذا كله من عمل السحرة الأشرار. أيضا ومن أعمال السحرة أيضا أنه يأمرونه أحيانا بتعليق شيئا من جلد حيوان معين أو أنيابه أو عينه أو شيئا من بدنه لطرد الشيطان، ولا يطرد الشيطان إلا كلام الرحمن جل وعلا. أيضا تجد بعض الأشخاص يعطيك أبخرة يتبخر بها في البيت في أوقات معينة، عند غروب الشمس وعند القيلولة وعند إشراقة الشمس، فهذه كلها انتشار الشياطين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: امسكوا صبيانكم فجة العشي فإن الشياطين تطلق. ومن العلامات الكهان أيضا قراءة الكف نعم. أو قراءة فنجال القهوة، أو الخط على الرمل، أو صب الرصاص على الرأس. اعلمي أن هذه إذا سألتيها وأنت مصدقة بها فقد كفر بما أنزل على محمد بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم. فإن لم تصدقها تقول أنا بس بشوف بجرب، أبتصل عليهم، أبدخل في المواقع الانترنت،
لا تقبل لها صلاة 40 ليلة. هذا اختصار عما ذكره أخونا أبو أنس، والحمل على الجميع كبير. على إخواننا الرقاة الذين يأتونهم المرضى أن يعلقونهم بالشافي جل جلاله وتقدست أسماؤه. أحسن الله إليك، بارك الله فيك. جزاك الله خير.